السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم وبياكم سدد على الهدى خطايا وخطاكم. مرحبا بكم في قناة أحلام وبناتها. كما عودتكم كل مرة فيديو جديد، وصفة جديدة، طبق جديد، طبق من أطباق رمضان، طبق رائع شكلا وذوقا. كما راكم تشوفوا الشكل تاعو رائع والمذاق تاعو أيضا أكثر من رائع. نتمنى الوصفه تاع اليوم تنال اعجابكم حبيباتي مشتركاتي، ولا اللي دخلت لقناتي الاول مره. نطلب منكم الدعم للقناه بجام. اللي عندها اي استفسار تخليه لنا في كومنتير، ونروحوا مع بعض لطريقه التحضير ومقادير الطبق تاع نهار اليوم. ان شاء الله يكون الشكل تاعكم شهاكم للوصفه. بسم الله، نبداو بالمقادير. راح نحتاجو اول حاجه الاساسيه، راح نحتاجو الكرو. عندي البلون بولي ولا سكالوب كما حبيتي، المعدنوس، البصل، ثوم، فلفل كحل، حمص، تقدري ثاني ديري فيه شامبينيون كما حبيتي، مطرد، كزبر وراس الحانوت والزيت، معدنوس. نروحوا لطريقه التحضير. هنايا رايحين نديرو صوص بلانش. حبيتي ما ديريش الحمص ما ديريش، البصل والثوم، الفلفل الكحل، المعدنوس، الكزبر وراس الحانوت، من بعد الزيت. كما تقدروا تزيدوا فيها شامبينيون، انا دي فوا نديرها بشامبينيون، دي فوا نديرها بلا شامبينيون على حساب. ونزيد لها لا موطارد ونحطها تتقلى. كيما عودناكم كل مره في كل طبق، لاصوص تاعك لازم تخليها تتقلى مليح. من بعد تولي الكرم تاعك تحطيه في البرمه، الماء تاعك يسخن وتقصيه كيما راكم تشوفوا هنا بالطريقه هذه. حبيبتي ركزي برك، تنحي له الحاشيه وتنحي الحبه تاعك عادي. انا الكرم تاعي ما نغليش في الماء. كاينين اللي يغليو هكا شويه وينحيو الورقات من بعد يعاودوا يغليو. انا ما نحبوش يشرب لي الماء كامل، نفورو باش تبقى الالياف فيه يشد روحه، تبقى الفيتامين تاعو فيه، ما نخسروش بالماء، نفورو. طريقته راهي سهله، تبعي برك. من بعد تغسليه مليح، تحطيه، تملحيه وتحطيه يفور. لازم تملحيه باش ما يجيكش صامت. من بعد كي تكوني تاكليه حتحسي باللي الكرم راهو صامت. هنا كيما راكي تشوفي شويه ملح وتحطيه في الكسكاس يفور لك. تحركيه اشاك فوا، تخليه تحركيه حتى تلقيه طاب، ما تخليش يطيب بزاف باش ما يطلقلكش، جوست ما يطرالك تنحيه. هنايا نحتاج كميه من البطاطا، نقصها ونحطها تغلي. اذا كنتي مزروبه حبيبتي قصي الحبه طرف تاع البطاطا تاعك صغار، واذا كنتي في غرضك تقصيهم عادي، تحطيها في الماء وديري لها شويه ملح وتحطيها حتى تطيب كما راكم تشوفوا. هنايا راني نزرب لكم في الفيديو باسكو الفيديو طويل باش ما تملوش، هكذاك وجا طويل. هنا بعد ما كملت البولي نقي منه العظم ونرحيه في الروبو، ما نرحيش، نكرازيه برك، سينو نقصوه بالموس. اللي ما عندهاش روبو ديروه بالموس. كما قلت لكم اللي عندها روبو ما ديروش بزاف حتى يولي لها بودر ولا يولي لها عجينه. هنا بعد ما طاب لي فرشته وحطيته. هنايا البولي درتوه في الروبو، البطاطا راح نضيف لها فرماج شاف ولا فرماج فوندي كيما وليد، ونكرازيها بالمغرف حتى تولي لي بيوري. نكرازيها مليح مع هذاك الفرماج وهي سخونه، صافي دير سور بلاص. كيما راكم تشوفوا الشكل تاعها. نضيف لها المعدنوس والفلفل الكحل، واذا كان خاصها شويه ملح، ونخلط المكونات. نضيف لها البولي تاعي ونخلط مليح. تكون عندي لا فارس واجده، هذا ما فيها.
نروحوا الان لكيفاش حنشكلوا الحبات تاعنا. عندي هنايا الاوراق تاع الكرم، نجيب تبسي باش نحط فيه، نحط لافارس في النص ونشكل سيجارات كيما راكم تشوفوا. طريقه سهله بالطريقه هذه. هذيك القفله الاخرى لازم تكون لتحت باش من بعد ما ديريهاش في الجنب، باش من بعد كي تقلي تجيك سهله كيما راكم تشوفوا هنايا. هذه الحبه الثانيه هكذا من التحت، هذه الحبه الاخرى ميمسي اذا تقطعت لك حبه ولا عادي نورمال، راكي تعرفي كيفاش تلفيها برك خلاص. هنا اذا كان حبيتي ديري فيه فرماج رابي، كاين الناس اللي يحبوا الفرماج بزاف، ها هنايا تحلت لي الحبه عاديه تتسكر، ديري الحشوه تاعك وتضيفي فيها الفرماج مربي. كل واحد كيفاش يحب، كاين اللي ما يحبش الفرماج بزاف وكاين اللي يحبه. وتسكري هذه هكذا الاولى، من بعد تجيبي الطرف هذا، من بعد الطرف الاخر وتدوري بالطريقه هذه. ليسونسيال هذيك القفله الاخرى تجيبيها في لتحت. هنايا كي تبقى لي لافاس حنشكل بها دي بول ولا مكعبات، ندير فيها الفرماج رابي ونكورها، من بعد نديرها في لاشابلي والعظام ونقليها تخرج رائعه. حبيتي ديرهم مكويرات، حبيتي ديريهم كيما في الصور مكعبات. نزيد لكم حبه هكذا تفرجي في يدك، ديري ليسونسيال ديري داخلها فرماج لي يذوب باش من بعد كي تقليها يذوب هذاك الفرماج اللي لداخل، وتكوريها مليح باش ما تحلكش. نشوفوا من بعد كيفاش نديرو هكذا. هنا بعد ما كملت نحط الزيت تسخن على النار، نكمل الكونتيتي اللي عندي ونبدا نقلي. بسم الله، نحطو بالوحده بالطريقه هذه. هنا كيفاش نقلبو الفتحه تاعو، ما تخافوش منها كامل. كي تقلبيه برك احكميها بالمغرف ولا بالفرشيطه. تشوفوا هذه الحبه نحكم فيها هكذا حتى تسخن تولي عادي هكذا. تخليه يطيب من الجهه الاولى، بعد من التحتاني وزيدي طيبيه من الجوانب باش يطيب لك كامل هكذا كي بالطريقه هذه كيما راكم تشوفوا. الورقه تاعو راهي سهله، جوست ما تحطيها على اختها تلصق ولا تحطيها على الحبه بعد خلاص. ما تخافيش من تقولي تفتح ولا هزيها برك وحطيها عادي جدا. نزيد له الجهه الاخرى نقلب فيه عادي. طيب هكذا تعطي له اللون الذهبي. هذيك الحبه راهي تفتحت، شوفوا كيفاش نحيها. هنا تفرشي له بابي وتحطيه يشرب هذاك الزيت، وهنا تقدميه كيما حبيتي نتيا. انا نعد لكم طريقه التقديم سوا هكذا وسوا هكذا كيما راكم تشوفوا. تزيني بالمعدنوس و القارص، هذوك لي بول اللي درتهم. هنايا وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون نال اعجابكم وعجبتكم الوصفه. خليو لي جيم في لاباج. هنايا هنفتح لكم حبه تاع كرم وحبه تاع بول، تشوفوهم من الداخل كيفاش جاو. هنايا كيما راكم تشوفوا هذه الحبه لداخل الفرماج هاي قدامكم، وهنا الحبه تاع القرب. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وفي وصفات اخرى ان شاء الله. مع السلامه.